عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي غادي يكون خريجه معايا هكا باش نبدلوا الجو. هنايا كنا في دايزين بالطوموبيل من حدا هنا هاد البحر د المحمديه. كيف شفتوا المناظر تيبان زوين بزاف، وهاد الوقيته هادي كنا قرابين من الغروب. كيف تيبان داك المنظر ديال الغروب تيبان رائع. وكيف شفتوا البحر تيبان حنا في الطلعه، والبحر تيبان لتحت غير مع التصوير تيبان بحال قريب. المهم النظر زوين والدنيا عامره. كيف عرفتوا دابا مع العطله الصيفيه بزاف الناس كيختاروا المحمديه كوجهه باش يقضيو هكا العطله ديالهم ولا الويكاند ولا المهم كاين يعني فين الانسان يبدل الجو. وهنايا كيف كتشوفوا كاينين جليسات اللي بغى يجلس انفاس مع البحر، منظر رائع جدا. وحنايا مازالين مستمتعين بهذا المنظر الرائع كيف كتشوفوا معايا، وهاد الاجواء الساحره. كنتمنى انكم حتى نتوما تكونوا كتفوجوا معايا تلقيو نظره على هاد بحال هاد البلايص هادي. وهذه البنات هي الشويه ديال السردين اللي درنا. كيف كتشوفوا معايا الطريقه ديال شي السردين سهله، يعني ما كتغسلوه ما حتى شي حاجه، كتخليوه كيف ما هو، غير كترشوه بشويه د الملحه وكديروه مباشره فوق الشوايه كيجي لذيذ بزاف. وهذا البنات الشكل ديالو ملي كيتشوى كيجي لذيذ ومحافظ على الدهون اللي فيه. وهنا البنات رافقنا السردين ديالنا بسلطات هكا ديال المعجنات، درنا فيهم شويه ديال الخيزو والطون والمايونيز ومطيشه مع شويه ديال الخيار والفلفله وعصير ديال الحامض. وبهذا البنات كنكونوا هرسنا شويه الروتين ديال الاسبوع، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جديده وفي وصفات جديده. ما تنساونيش من الدعم ديالكم، من الاشتراك ديالكم، من لي لايك ديالكم. انا دائما كنتظر التشجيع ديالكم. شكرا بزاف وتهلاو ليا في روسكم. سلامه.